مرحبا بالجميع. اليوم بنتكلم على شغلة وايد ناس مكبرتها وما اعطيتها أكبر من حجمها، اللي هي الخوف من اقتناء الطير العس بحجة أخاف أعس ما أعرف أعس، مع أن العس موضوع جدا سهل، فقط يحتاج منا شوية التزام بالوقت والكميات. بغض النظر عن ماركة الأكل اللي انت قاعد تستخدمها، حط الكمية المناسبة حق حجم طيرك. تقريبا طير بحجم الكاسكو يحتاج إلى قفشة أكل كاملة. ضيف عليها ماي حار لكن مو مغلي، تقريبا درجة الحرارة 50-45. مع التحريك راح تقل درجة الحرارة، وهذا المطلوب انها توصل إلى 40-37 لين توصل حق درجة الكثافة هذه. أو بعض الماركات تحتاج أقل من كذي، لأن لما تهدي شوية راح تصك وتثقل. نبلش نقدمها حق الطير. طريقة التقديم أكثر من طريقة. ممكن تستخدم إبرة، شخصيا أحب تكون إبرة صغيرة عشان أقدر أتحكم بالتدفق والكميات. تسحب الإبرة وتعطيها، تقدمها الطير بهالطريقة هذه. تثبت الراس خصوصا بالأيام الأولى، وتعطيه من الجنب اليمين وشوي شوي، ومع الوقت راح تشوف أنه هو يتقبل، فتقدر تزيد بضغطه. الإبرة مو الطريقة الوحيدة، في وايد طرق. طريقة ثانية شخصيا أنا أستخدمها اللي هي ملعقة الأكل أو القفشة، بالطريقة اللي أنتم تشوفونها. مع الوقت الطير راح يتقبل سواء بهالطريقة، طريقة القفشة أو طريقة الإبرة أو أي طريقة ثانية. المهم أن الأكل يتقدم له دافي والكمية المطلوبة. والأهم من هذا، بعد ما تخلص أكل، بعد كل وجبة يتم تنظيف منطقة المنقار بالذات، عشان لا يكون أي ترسبات ممكن تتعفن أو تسبب له أي بكتيريا أو مشاكل. هذا العس بكل سهولة وتبسيط ومن غير أي تعقيدات، وبالعافية على قلب طيوركم.